السلام عليكم ورحمة الله. عواشركم مبروكة، تعيدوا ان شاء الله بالصحة والسلامة وطول العمر، واللي كيتمنى شي حاجة يا ربي تيسر له فيه. اليوم فيديو جديد ونهار جديد، خلينا من الحريره وخلينا من المسمن وخلينا من البغرير. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا معكم، غادي نشارك معكم طريقه ديال الدجاج المحمر. اليوم ديال الدجاج المحمر، سالينا من الحريره وسالينا من داك البيتزات البطبوط. اليوم مع الدجاج المحمر ان شاء الله يا ربي. عندي هنا دجاجه راني رقدتها في الخل والحامض والملحه، ها هي. عندي هنا واحد 3 البصيلات ها هما. عندي هنا في التوابل عندي واحد شوية د الملحة، حيت انا راه déjà رقدتها في الملحة، ندير غير واحد شوية. عندي هنا الثومه محكوكه ها هي. عندي هنا القزبور يابس ها نتوما. راه عرفتي الدجاج كيجي واعر بالقزبور اليابس. انا كنصح البنات اللي كيطيبوا الدجاج يطيب ما يديروش القزبور خضر، قزبور يابس ها هو. عندي هنا ندير واحد شوية د الحامض غير شوية. عندي هنا سكينجبير، انا كنكثر الدجاج، كنكثر سكينجبير في الدجاج. عندي واحد شوية د البزار، عندي واحد شوية السمن الحار ها هو. ان شاء الله يا ربي نبداو بهاد، نخلط هاد العطريه هادي. نبداو ان شاء الله يا ربي نخلط هاد العطريه هادي ها نتوما. واحد شوية د الماء، عفوا نسيت ما ذكرتش معكم. عندي هنا الخرقوم ها هو نسيتو حتى هو، كنقول شنو نسيت. ها نتوما غادي نخلط هاد الشيء وغادي نعصر واحد شوية الحامض، غير واحد شوية صراحة. الحامض كيعطي واحد النكهة زوينة واحد المذاق. هاد الحامض صراحة كيعطي واحد المذاق اللي هو زوين الدجاج. غادي نخلط هادشي مزيان، وهاد السمن هذا خصو يندمج مع هاد العطريه هادي. هانتوما وهاد السمن الصراحة هو كيعطي واحد المذاق اللي هو زوين الدجاج ديالنا. هانتوما دابا غادي نهز الدجاجة ديالي هانتوما، غادي نشرملها مزيان، ندخل فيها التوابل هادو. هانتوما كنشرمل الدجاجة ديالي مزيان. وغادي نهز الموس، غادي نفلحها هكا وغادي ندخل فيها هاد العطريه. تدخل هاد العطريه تدخل مزيان فاش الدجاجة باش تجي ان بنينه. ايوا اليوم ان شاء الله يا ربي اليوم كبير عند الله، حنا ضروري نفرحوا ونفرحوا الوليدات. ان مزيان بنادم ان يفرح براسو ماشي عيب. راه واحد الريحة ديال السمن يا سلام ما نعاود لكمش. هانتوما راه تبارك الله شاربه العطريه. وها هي الدجاجة ديالنا. دابا نخليها واحد ربع ساعة ولا هكاك ثلث ساعة بين ما شربت لي شوية التوابل هادو، وغنرجع معكم ان شاء الله يا ربي. ودابا من بعد ما شربت ليا شي شوية الدجاجة شوية العطريه، انا غادي نديرها في هاد الطنجره هادي ها هي. ما غاديش ندير البصله نهائيا، البصله حتى للتالي حتى طيب الدجاجة. دابا غطيب غير في هاد العطريه هادي، وندير واحد شوية د البصله ولا كاع ما نديرش، ماشي مشكل. اللي بغى يدير البصله يديرها، غير باش الا درتو دابا البصله مع هاد الدجاج هذا كتلصق الدجاجة وكتلصق ديك المرقه. كنفضل انا نطيب الدجاج بوحدو حتى التالي كيطيب الدجاج عاد كنلوح انا البصله. اللي بغى يدير واحد شوية غير باش تنسم ليه الدجاجة ديالو يديرها، ماشي مشكل. هانتوما غادي نلوحها على صدرها هكا بحال ما هكا. هانتوما غادي ندير عليها هاد العطريه هادي، ضروري العطريه ما غاديش نضيعوها. هانتوما مطلقه. دابا راني شاعله على الطنجره ديالي، غادي ندير واحد شوية زيت العود. هانتوما ضروري كتبنن. وغادي ندير شوية زيت عادي. هانتوما واحد شوية. وغادي نسد عليها ان شاء الله يا ربي حتى تبدا تغلى لينا. عاد غادي نزيد شوية الماء، ضروري غادي نزيد شوية الماء حتى تغطي لنا الدجاجة ديالنا. وان شاء الله يا ربي خليكم معنا بين ما طابت الدجاجة ونرجع لكم. وها نتوما هي الدجاجة ديالنا راه كطيب. ضروري من هذه المرحلة هذه انا تهزوا واحد القطيب ديال الشوا بقاو تثقبوه هنا. ها نتوما جهة الصدر باش ما تطرطقش ديك الدجاجة ديالنا. ها نتوما وها نتوما تبارك الله راه كطيب. واحد الريحة ديال داك سميتو ديال السمن طالعه، يا سلام. دابا خليكم معنا بين ما طاب ان شاء الله يا ربي وغنرجع معكم. وها نتوما تبارك الله ما شاء الله جاية طايبه الدجاجة راها طابت. وها المرقه جاية خاثره. ها نتوما هادشي راه مازال ما دايرة لا بصله لا والو. دابا خليكم معايا بين ما حيت الدجاجة، حيت انا يدي غير بوحدي كنصور بوحدي، ما يصلح ليش نحيد الدجاجة ونصور. خليكم معنا ترجع معكم ان شاء الله يا ربي. وها هي الدجاجة ديالي راني حيدتها. ها نتوما تبارك الله راه جايبه طايبه. ها نتوما دابا ان شاء الله يا ربي غادي ندوز نلوح البصله طيب. وها نتوما دابا غادي نلوح البصله. بصراحة هذيك ديال قبيلة ديك الطنجره فاش درت لصقات ليا حيت inox، واضطريت ندير في هاد الكوكوط القديمة هذه ديال لامينيو، هذيك الصراحة ما كتلصقش واخا هكاك. دابا هي البصله ديالي غادي نسد عليها وغادي طيب مزيان وغنرجع معكم ان شاء الله. الصراحة غادي نلوح حتى هاد الكناسي هادو يطيبوا حتى هما ياخذوا شوية وقت. دابا خليكم معايا بين ما طابت ليا هاد البصله هذه وغنرجع معكم ان شاء الله. وها نتوما كما كتشوفوا دابا غادي ندوب شوية الزبدة شوية الزيت، غادي نكبها على هاد الدجاجة هادي وغادي ندخلها في الفران، ما غاديش نقليها. هانتوما ندير شوية الزبدة شوية الزيت. هانتوما صراحة في الفران كتجي شي حاجة اللي هي احسن من القلي. دابا خليكم معنا غادي نديها الفران ونرجع معكم. وهنا درتها دابا في الفران. دابا غادي نسد عليها حتى تحمر من الفوق، غادي نخليها غير من الفوق، غادي تحمر من التحت ومن الفوق، عاد نرجع معكم ان شاء الله يا رب. وها هي الدجاجة ديالنا طابت ما شاء الله ما شهيتكم. دابا ان شاء الله غادي نجبدها وغادي نخدمها في الطبسيل وغنشاركها معكم. وها انتم تبارك الله الدغميره ديالنا راني ديتها في هاد الطاوه الصغيرة. ها انتم جات تبارك الله معلكه في الجنة. ها انتم شوف راه معلكه. ايوا ان شاء الله دابا نمشي غادي نقدمها مع الدجاجة ان شاء الله. ها انتم تبارك الله جات تبارك الله خاطره. دابا ان شاء الله يا ربي غادي نحط، غادي ندير لها الفريت. راني سايبت الفريت ها هو، والشلاضه ديالنا ها هي شلاضه بلديه، والخبز البلدي ها هو حتى هو نشاركو معكم. ها انتم تبارك الله كيفاش جات، كيفاش جا الخبز ديالنا، كل خبزه قدها قداش. ها انتم تبارك الله ما شاء الله. نوريكم نقطع معكم وحده، راه ما كاينش الصراحة بحال الخبز البلدي. ها انتم. دابا ان شاء الله غادي نحطو المريقه ديالنا. بسم الله. اللي كتوحم تسمح ليا. غادي نقدموها مع هاد الفريت وشليضه، العشاء متواضع. هانتوما راها تبارك الله جات الدغميره بحال صحابي العراسات. هزوا الفريت. اللي بغى يدير حتى الزيتون يديرو، اللي ما بغاش ماشي مشكل. كيجي الصراحة مع هاد حتى هو مع الفريت زوين. هانتوما وهذا هو العشاء ديالنا متواضع. نتمنى الصراحة يعجبكم هذا الفيديو، كنتمنى يعجبكم هذا الفيديو، وما تنساوناش من الاشتراك وواحد التعليق. الى فيديو جاي ان شاء الله يا ربي.